كيفكن؟ اهلا وسهلا فيكم بالحلقة رقم، اهلا وسهلا فيكم بالحلقة رقم 4 من سلسلة 15 فيديو خلال شهر رمضان. اول شيء يا جماعة بعتذر، بعرف اني ساحب على القناة 3 ايام مو منزل فيديو، بس كنت مرضان، بس كنت مرضان يعني اكيد ما راح نزل فيديو وحالتي حالة حتى لحد الان صوتي تعبان. بس قبل ما نبلش يا جماعة حطوا لنا like واشتركوا بالقناة واكتبوا لنا تعليق حلو مثل وجوهكم الحلوة. وإذا كنت أول مرة عم تشوفني يا عزيزي بحب أقول لك إني عامل مسابقة، كل اللي عليك إنك تشترك بالقناة وتبعت الفيديوهات لأصحابك، وآخر الشهر راح أعمل السحب إن شاء الله، بس وصل 10,000 مشترك. ها فيديو اليوم بدنا نعمل ردة فعل على الترند اللي طالع بأغنية الشامي تحت سابع أرض. خلونا نبلش. عدم القصر ما ينسي اخرتك عظام. طبعا يا جماعة الخير، صوت الشامي حاليا بأغنية تحت سابع أرض تسح ترند على انستغرام. أنا ما شفت على تيك توك، بس كثير لأنه شفت الانستا مطروش ومجلوق على هي الغنية وكله عم يعمل عليها reels. صوت جايب حوالي 9800 فيديو و reel ما شاء الله. خلونا نشوف أول فيديو مع بعض. عدم القصر ما ينسي اخرتك عظام، ما بالي غير دمعة عين بنركض لناكل خبز بس طبعا هذا هو صاحب الصوت يلي بلش، مو ما بظن بلش، بس انه هو كان صاحب الصوت الاصلي للفيديو. يا شباب حركة الحصان، حركة الحصان ليش؟ ليش؟ يلي ما لها داعي. لما تقعدوا تتصوروا لي تطلعوا لي هي التطليعة اللي هيك هيك بيكون راسكم لقدام، ولكن شو بتطلعوا هيك بالكاميرا بشكل هيك زاوية 90 درجة، ما لها داعي يا اخي حركة الحصان. ما نازع الفيديو كله بهي الحركة هو. من القصر ما ينسي اخ عظام، وين ما بالي غير دمعة عين ناكل خبز بس الخبز ياكل فينا. خلونا نحط تقييم للفيديوهات. اول شيء هذا بقيمه، لا ما بدنا نكون هيك يا اخي، ممكن نقيمه 7 بال10، لكن يا اخي مدري انا بحس هي الغنية ما بتلبق لترند قبل وبعد، مدري ترند بيحكي عن نركض لناكل خبز والعيش، والعيش بياكل فينا جبنا العيد، وهي الغنية هيك بتحكي يعني. بحس ما بتلبق على فيديوهات انه تحط عمرك قبل، صورك قبل وصورك بعد. عدم القصر ما ينس، وين ما بالي غير دمعة عين ناكل خبز بس الخبز ياكل فينا. والله هي ممكن تكون اصدق وحدة على عاملة الترند. نظام عن جد اخذتك عظام. شوفي حالك، الشيء الوحيد اللي اختلف انك كبرتي بالعمر، لا زدتي وزن ولا زدتي شيء. سبحان الله، يعني سوء تغذية وسوء افعال وسوء ترندات وسوء كل شيء معلم. بس جد مثل ما قال الشامي، بنركض لناكل خبز، الخبز بياكل فينا. بس بدكم تغيروا بشغله، انه هي بتركض لتاكل خبز بس الترندات بتاكل فيها، ما عم تلحق، ما عم تلحق تاكل خبز عاد ما بتاكلك ترندات ترندات. عدم القصر ما ينسي، وين ما بالي غير لناكل خبز بس الخبز ياكل فيه. يا اخي مستحيل، انتو ما بتاكلوا خبز، انتو خصص ما بتاكلوا خبز. في خطأ بالاعدادات، في خطأ، في حدا لعبان بالاعدادات. مستحيل 2010 هيك و2025 هيك، مستحيل. بس ولكن اظن يمكن هي حاطه انه 2010 كانت بهالشكل، يعني كان هيك عمرها، ما بظن انه مواليدها 2010، انا ما بدري، بس والله شيء بحير. عدم القصر ما ينسي اخرتك عظام. هذا من عمري يا جماعه، خلونا نشوف بده ياكل خبز ولا لا، بدنا نشوف هلا شو بده ياكل. وين ما بالي غير بس الخبز ياكل فينا. والله مستحيل، قلت لكم هدول ما بياكلوا خبز. بدي اعرف انتم شو عم تاخذوا، شو المكون اللي عم تاخذوه لحتى هيك عم بتصير؟ وين؟ في خطأ، انتم في عندكم سر لحتى هيك عم بتصيروا، ما بعرف، علموني، علموني على السر، بدفع لكم قد ايه بدكم، علموني. عدم القصر ما ينسي اخرتك، ما بالي غير دمعة عين بنركض لناكل خبز بس هذا احسن فيديو لحد الان. لا جد جد انا بقيم هذا الفيديو 9.5 من 10. ليش؟ لانه شلوني معكم. عدم القصر ما ينسي اخرتك، وين ما بالي غير دمعة عين بنركض ياكل فيه. الله عليكي، قال كنت حلوة وصرت حلوة Pro Max. لا والله أنا الصراحة بشوفك غليظة. خلينا نشوف شو التعليقات، بشوفوكي غليظة ولا لا مثلي. والله حسيت طلعوا filler بوتوكس Pro Max صح. شوفوا واحد شو معلق له، شو وضع العيون زرق كبرت وصاروا عيون خضر، سبحان الله. وهي شو بتقول؟ حبوا يغيروا ما عجبهم الازرق، سبحان الله. هيك من حالها هي كبرت، كانوا عيونها زرق صاروا خضر جد. عظم القصر ما ينسي اخرتك عظم، ما بالي غير دمعة عين بنركض لناكل خبز كل فينا. هي لها 1000 الفيديو هذا. وشو كاتبه كمان بال caption تحت؟ اويلي محلاني قبل وبعد. لاحظين كمان انه هذا الترند ما في عليه مشاهير، ما في مشاهير عامله هذا الترند. اغلب ترندات الانستا حاليا صايره مواليد قبل بعد، كيف كنت كيف صرت، كل الترندات هيك صايره على اي غنيه كانت. ممكن اي حدا ينزل هيك غنيه تكون راب مثلا او غنيه بتحكي عن الوضع الحالي، بتلاقي نزل بعد ترند قبل وبعد. هيك ترندات الانستا باختصار. عظم القصر ما ينسي وين ما خبز، بس الخبز ياكل فينا. اخي هذا ارجل واحد بالترند جد، هذا ارجل واحد. اكيد عرفتوه، تبع جردون ولاك جردون شرحك. بيكتبوا لها تعليقات تبع اتحداك تقول هيك واتحداك تقول هيك. احلى شيء باكيتين الماستر اللي حاطهم هون قدامه. عظم القصر ما ينسي اخرتك. ختيار هذا اللي عامل هذا الترند، ختيار هذا. وين ما بالي غير دمعة عين نركض لناكل خبز، بس الخبز ياكل فينا. لا والله بس ما شاء الله عليك، يعني شب ما بدي يجيب العيد خلص. بس انتوا عرفتوا انا اذا بحكي شو ما كان هلا رح اجيب العيد. بس هذا كان فيديو اليوم، اتمنى هيك تحبوا الفيديو وبعد السحبه وبعد الهيك، بس رح اعوضكم، انا رح اعوضكم فيديوهات. ممكن تلاقوا هيك فيديوهات تراكميه، هيك فيديوهات تراكميه ورا بعض، ما بعرف. انتوا بس ترقبوا واشتركوا بالقناه وفعلوا زر الجرس. بس اكتبوا لنا ارائكم بالتعليقات عن الخبز وكمية تحت سابع ارض والترند اللي صاير حاليا. كالعادة رح احط لكم حسابي على الانستغرام هون. نشوفكم ان شاء الله فيديو جديد. السلام عليكم.